السلام عليكم يا اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم بوكي ماروك. عندنا واحد جوج كارطات غادي نزيدهم في ال collection ديالنا ديال Arceus، واعرين صراحه، غادي نوريهم لكم. mais قبل بغيت غير نوريكم هاد الكارطات اللي زدنا في ال compte ديال eBay. عندنا شي كارطات ديال Star Wars، عندنا هادي R2D2 مع 3CPO، هادي سكاي ووركر، عندنا هاد مجموعين كاملين Skywalker، Chewbacca، هادي doublon. عندنا هادي واعرة صراحة، ال art ديالها خطير، Star Wars. عندنا هاد ما بقاش سميتو، ما ديروش عليا بحال عاد رجعت من الخدمة راني شوية عيان، mais هذا سميتو يا ربي ما عقلتش عليه، كنبيع منه بزاف، مطلوب بزاف هاد ال caractère ديال Star Wars. عندنا شوية ديال les caractères ديال Star Trek تا هما. عندنا هاد Uhura، Scotty، دكتور ماكوي. par exemple هاد دكتور ماكوي معروف ما في Star Trek، هذاك يقدر يتباع اكثر من الكارطات الاخرين. هذا aussi Spock معروف تا هو، هذا يقدر يتباع غالي. وال Captain Kirk عاوتاني. هادو خاصك ديما تبقى تقلب على les caractères اللي معروفين، الناس اللي كتبغيهم هما اللي كيكونوا غاليين، هما اللي تقدر تزيد لهم شي في الثمن. عندنا هاد الكارطه aussi ديال سكاي وولكر. عندنا هاد ال promo card ديال كسميتو ديال سبايدر مان، هادي numéro 1 زوينه، هادي يمكن لي سيتها بشي 4 دولار ولا. وعندنا هاد ال promo card تا هادي numéro C1. هادي checklist، هادي كيبينوا لك les numéros ديال les cartes. par exemple numéro 1 ديالنا ال B7 هي title card، هي هادي title card. donc هادي. وعندنا هادي ديال Alien versus Predator الا بقيت عاقل، non Spawn، شي caractère عمري ما شفتو، bizarre. عندنا هاد الكارطه هادي ديال تشوباكا، هادي déjà بعت وحده صراحه، بعتها غير اليوم، وعندي بزاف منها صراحة، باقية وحدة تا هي غادي نخليوها تا هي ان شاء الله تباع. كاين اللي كيبغي هذاك تشوباكا تا هو، حتى ال art ديالها شوية زوين، داير بحال واحد الكرتون. donc هادو هما les cartes اللي ليستينا في eBay، وغادي نحلو هاديك ال colis ونشوفو دوك les cartes اللي جبناهم. هادو des cartes ديال Arceus. كيما قلت لكم انا كنجمع واحد ال collection ديال Redeemed Collection، كنجمع غير بشويه، كنبدا غير ب les كارطات اللي رخاص شويه، والكارطات اللي غاليين غادي نخليهم في التالي. هاد ال site كنت درت معاه ب 15 دولار يصيفط لي هذا جوج كارطات، تقريبا واحد 100 درهم مغربيه. صيفطهم في هذا، انا ما كنتش نظن انه غادي يصيفطهم في هذا، mais انا حسب لي غيصيفطهم غير برية كيما كنصيفط انا، mais هو صيفطهم في هذا، donc بروتيجاهم مزيان مزيان مزيان. donc غادي نشوفو كي داير كيصيفطهم. صراحة انا منظم مزيان هاد السيد هذا. donc غادي نحيدو هادي من هنايا. ندير شوية attention باش ما نقيسش الكارطات، هي والو الا قسناهم. donc هكا غندير لكم شوية ديال ال suspense، غادي نحاولوا نشوفوا هاد الكارطات. هما جوج كارطات شوية كيسواو في الثمن، ولكن علاش خديتهم بثمن رخيص صراحة؟ 15 دولار ما يسواوش 15 دولار، خديتهم بثمن رخيص، صيفطهم déjà في Toploader، لانهم الا شفتو هنايا بحال فيها هاد البيوضيه هنايا، بيوضيه هنايا، وبيوضيه هنايا، واكله التقنه من فوق، هادي بيوضيه هنايا، بيوضيه هنايا، بيوضيه هنايا، هادي فيها البيوضيات بزاف. mais هادو كارطات شوية غاليين. الا بدينا بالاولى، هادي ديال Snorlax، هادي غير بوحدها كدير شي 8 ونص، هو باغي يبيعها ب 8 ونص mais كدير اكثر من 8 ونص. انا الغرض ديالي غير هادي يكون مزيانه، غير هادي من نحطها في ال sleeve وهادي تبان مزيانه في ال collection ديالي. donc هادي par exemple الا شفتو فيها واحد البيكاتشو متسوس هنا في القنت، واعرة الصراحه. هادي Arceus 7 ديال 32، donc هادي زوينة ان شاء الله. هادو غادي نحطهم حيت دابا غادي نديرها في collection ديالي، mais ان شاء الله مع الوقت الا بانت لي شي وحده نقية عليها نقدر نبدل هاد القديمه، نبدل بوحده جديدة ونبيع هادي. mais حاليا كنمشي غير على حساب الميزانية كما يقولوا، ما كنتعلقش فين نتفلق كما يقولوا. عندنا هاد شيكوريتا حتى هي الا شفتو كاين واحد البيكاتشو معاها، Arceus 1، هادي ديال 32، زوينة بزاف صراحه. غادي نوريكم واحد النهار فيديو خاص غير بهاد ال collection ديال Arceus اللي كنجمعهم. هادي هي هادو هما ديال ال collection اللي كنجمعها، هادو هو ان شاء الله اللي غادي نكملو ان شاء الله. غالي بزاف، الثمن ديالو غالي بزاف، mais غادي نمشي معاه شوية بشوية حتى نكملو. شكرا على المتابعه، ما تنساوش ديروا subscribe في la chaîne، ونشوفوا فيديو قادم ان شاء الله.